Hello يا حلوين، كما وعدتكم قلت لكم نسرب لكم الحلقة الثانية من الفيلم اللي نتفرج فيه، العائلة هي الامتحان اخي، مسلسل اللي يجمع قلت لكم بين الجيل القديم كينان اميزارلي اوغلو، j'espère راني نقول فيه bien، اللي كانوا يتفرجوا بكري 2012 2013، دموع الورد وايزال وكاع يعرفوه. هو عنده واحد 7 سنين ما مثلش، علاه؟ Parce que تزوج وجاب زوج بنات، خلى التمثيل وكاع، وقاعد يعتني بمرته وبناته وقاعد يعيش في الحياة العائلية تاعو. وقلت لكم باللي مدايرين الجيل الجديد، الجيل الجديد هي افرا ساراتش اوغلو، هذيك الشابة عينيها كبار، المهم بزاف شابه، هذيك مثلت في فضيلة وبناتها ومثلت في طائر الفرفار، يسمعوني، طائر الرفراف، ما ديروش عليا parce que ما نبغيش هذاك المسلسل. المهم اليوم جيت نسرب لكم احداث الحلقة الثانية. Grosso modo الحلقة الثانية ما داروش فيها بزاف امورات، ماشي كيما الحلقة الاولى. كما عارفين دائما الحلقة الاولى تجي شغل مشوقة اكثر. الحلقة ال deuxième انا عندي واحد 2 jours ملي تفرجتها ولا، mais ماني نتفكر حوايج بسيطة parce que قلت لكم ما فيهاش بزاف حوايج. واش داروا؟ وراونا بلي هذيك ملاك اختطفوها كي جاو يحوسوا عليها زعما باش يدوها للعدالة وكاع. كما قلت لكم الحلقة اللي فاتت لقاو lame bistouri تاعها في مسرح الجريمة. المهم كي جاو يدوها ما لقاوهاش. علاه ما لقاوهاش؟ اختطفها هذاك بهرام، داها وداها في l'ambulance شغل باش تبان حاجة تاع الدولة وكاع كيما هاك باش ما يشكوش. Mais هكذاك وخوها دوغان هذاك الطبيب شك، parce que هو كان من قبل شاف هذاك اللي كان يسوق في l'ambulance وعلى بالو بلي ما يخدمش في l'ambulance، ما يخدمش اصلا في السبيطار، ما هو لا ambulancier لا infirmier لا médecin لا والو. Alors واش دار؟ قاعد يلاحق فيهم، وكي كان يلاحق فيهم دا معاه تشاغلا، تشاغلا هذيك المحاميه، ايوا وقعد يلاحق فيهم يلاحق فيهم، ومن بعد شغل غابولو في الطريق، دخلوا هكا في واحد النفق. كي دخلوا في هذاك النفق هما بدلوا اللواطه، من بعد كي جبدوا l'ambulance لقاو باللي كي حبس هو l'ambulance لقى بلي ما فيها والو. هكذاك هو قعد مع هذاك الراجل اللي شافه في l'ambulance، قعد يحقق معاه يحقق معاه حتى ورالو وين يسكن بهرام. راح عند بهرام، بهرام كان يفطر مع الرجال تاوعكم، عارفين style المافيا تاع التراكه، كان يفطر معاهم. قال له دوك تقول لي اختي وراها. هذاك بهرام باش يسلك روحه واش قال له؟ قال له راني متفاهم انا وسينان وهربناها وكاع. ومن بعد راح هذاك دوغان راح عند خوه سينان. كي راح عند سينان قال له راني رسلتها لدبي وراها لاباس عليها، وراه واحد la photo، هي هذه ملاك دايرة هنايا في يدها دايرة واحد الوشام تاع السبيطار، هذاك اللي يجي في الصيدلية، هذاك اللي تجي واحد الكاس كيما هاكو فيه لفعه. هذاك دوغان كان بزاف ذكي، كي شاف la photo ما امنش خوه، عرف باللي خاطر ما شافش هذاك الوشام، عرف باللي هذيك la photo قديمة، شغل الملاك كانت في بلاصة واحدة اخرى وماهيش في دبي. اي قاعد يحوس يحوس يدير في les recherches تاعو، وشاقله يوروها لا تعتني بخوتها وكاع. اي ومن بعد المهم واحد الموقف ما شفيتش وين يجي قبل ولا بعد، واحد الموقف شغل هذا دوغان يقول لهم مانيش حاب هذه شاقله تشد القضية تاعنا parce que شاقله راها مبتدئة وكاع. شغل تولي شاقله تاثبت له باللي انا c'est vrai راني مبتدئة وكاع، بصح خدمت من قبل، parce que هي من قبل كانت تخدم مع الجمعيات وكاع، كانت متطوعه، juste ما كانش عندها poste باين، poste titulaire كيما نقولوا. ومن بعد ما على باليش كيفاش تصرى الاحداث، شغل دوغان يقيد وراهم مخبيين ملاك اختو هذيك ملاك، يضربوها يصفعوها، ما يعطوهاش الماكلة ما يعطوهاش تشرب. هما واش قالوا لها؟ قالوا لها صوري لنا فيديو اعترفي بلي راكي انتي اللي قتلتي باباك ونسلكوك. ومن بعد كي ما حبتش هي دير لهم هاد la vidéo، قالوا نديرو فيديو تعترف ومن بعد تنتحر، شغل دارت الجريمة ومن بعد جاها تانيب الضمير كيما نقولوا. ايوا هي ما تحبش تقول لهم ما ندير لكمش، وقاعد تقول لهم ما درت لكم والو. ايه بداو يضربوا فيها يصفعوا فيها حتى يدوخوها مسكينه. وفي نفس الوقت يورونا دوغان مع شاقله يروحوا، وشاقله قلت لكم باللي هي راها amie مع بهرام، وراونا على واش هي amie معاه، parce que هي بكري كي كانت صغيرة كي توفات امها، شفتوهم عندهم في تركيا كلشي بالدراهم وكاع، كي توفات امها باش تخلص شغل باش يعطوها ال cadavre تاع امها normalement تخلص دراهم، اي هي ما عندهاش منين تخلص، جا هو بهرام خلص عليها. من هذاك ولا amie معاها شغل قبل 10 سنين، من هذاك ولا شغل كيما خوها الكبير، كي تسحق حاجة يعاونها وقعدوا des proches. كي تروح شاقله معاه، شاقله دركا تعرف الرجال تاع بهرام، parce que هذاك بهرام تعيط له abi وقاع دايرة قلت لكم كيما خوها الكبير. ايا تبين لهم بلي راه هنا، كي يشوفوها يهربوا هما ويخلوا ملاك، يجيب هو اختو يسلكها وكاع. ومن بعد هما يروحوا يقولوا لبهرام، يقولوا له يقضبهم، يضربهم direct بالرصاص في كرعيهم، وقاع يقول لهم مرة خليتكم تديروا حاجة وما قدرتوش تديروها منا من هي. ومن بعد يقولوا له بلي راها شاقله كانت فمك شغل، هو يحس بالخيانه، يحس بلي راها شاقله خانته. ومن بعد شاقله من بعد هذاك كينان اللي هو دوغان الطبيب يقول لها بلي كي عارفه دارنا راها مراقبة والاوتيل تاعنا مراقب وكاع، درك انا وين ندي اختي نخبيها ما بين ما غدوه نديها للعدالة تمد الافادة تاعها بلي ماشي هي اللي قتلت وخاطيها وكاع. اي تقول له نديها للدار، تديها هي للدار معاها. ومن بعد كي تديها خوتها الخطرة الاولى ما تقبلش، ومن بعد تقبل parce que خوتها عندها رهاب اجتماعي ما تتقبلش الناس وكاع. ومن بعد تقبل، يدوها يدوشوا لها ويوكلوها ويخلوها عندهم. ومن بعد يورونا شاقله تهضر مع دوغان، يقول لها بلي الحديقة تاعك شابه منا من هيه. ومن بعد هذاك بهرام واش يدير؟ بهرام عنده صديقه مشتركة بينه وبين شاقله اسمها ديدام. هذيك ديدام صحفية، وش يقول لها؟ يقول لها باللي ديدام هو parce que راه عارف شاقله واش راها دير ويراقبها وكاع، كي شغل راه عرف باللي ملاك راهي فما، ملاك ودوغان راهم متخبيين فما. يروح يرسل ديدام، يقول لها ديدام روحي لدار شاقله، دي معاك la police ودي معاك الصحافة وشيعوهم، قولوا بلي راهم مهربينهم ومنا ومن هيه. اي تروح شاقله تكشف ماشي شاقله، تروح ديدام تكشفهم تاع هي هذيك شاقله تحاول فيها والو. وشاقله هي اللي كانت في مسرح الجريمة، هي اللي فاقت بطاهر كي طاح الخطرة الاولى، شافت واحد ال carnet مكتوب فيه TH، T معناتها طاهر و H هانجي اوغلو، هذاك كان فيه الوصية. وهذاك السنان راح سرقوا علاه؟ خاطر طاهر بدل الوصية. دركا هما عندهم ذاك نظام الريس، كل خطره كل ما يموت واحد يجي ريس من موراه. هذا طاهر واش دار؟ نحى سنان parce que لقى سنان ما يصلحش، نحى سنان ودار دوغان هو الرئيس. مالا سنان غاضو الحال، راح سرق هذيك الوصية ودارها في اللوطو تاعو. ومن بعد شاقله كي تجي الصحافة وكاع تروح كي تشوف هذاك ال carnet، ومن بعد هي شغل دايرينها ذكية وكاع فيها، وتجي القفله تروح تفتح ال dossier direct وتقرا تقرا بلي راه وصية وكاع، وتعرف بلي طاهر وصى بلي دوغان هو اللي يولي رئيس وكاع. تروح فم شغل توريها la police، تقول لهم مالا حتى السنان مشكوك فيه، يقبضوهم كاع يكبلوهم شغل هذاك الامين العام ولا ما باليش وكيل الجمهورية يتنارفا منهم، يقول له كبلوهم كيما راهم ودوهم. ايا ومن بعد تكمل. هذه هي القفله. الخطرة الجاية كي نتفرج الحلقة الثالثة نجي نحرق لكم الاحداث. Bon، مانيش نحرق لكم، في الحق نتفرجها ونجي نحكي لكم نلخص لكم. Sinon اذا كم عجبكم الفيلم قولوا لي في les commentaires، الى عجبتكم التلخيصات اللي ندير لكم فيها، وقولوا لي نتوما واش راكم تتفرجوا. تهلاو في رواحكم، في الناس اللي تحبوهم. الى اللقاء.